السلام عليكم الدراري ديالي الاعزاء. وصلنا في 2000 الامتحان الوطني د 2016 الدوره العاديه صافي. نوكليير النووي. شنو قالوا لنا هنايا في السؤال واحد في السؤال واحد قالوا لنا écrire l'équation de désintégration de fluor صافي. يعني الفلوور هو اللي غيديزانتيغرا ياك en précisant le noyau fils. وشنو قالوا لنا قبل؟ قالوا لنا الفلوور اي راديوأكتيف بيتا بلس صافي. النشاط الاشعاعي ديالو هو بيتا بلس. وقالوا لنا نكتبوا معادله تفتت ليكواسيون ديزانتيغراسيون د اف، يعني بحال اللي كنعملوا دائما. عندنا هنايا اف 18 9، هذا هو اللي غادي يتفتت غيديزانتيغرا اف 18 9. شنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا بيتا بلس هو البوزيترون ياك الدراري. بوزيترون 0 زائد 1 ياك. وغادي يعطينا النوايو فيس اللي ما عارفينهاش اللي غادي نفتشو عليها حنايا اكس ا زد. كيفاش غادي نجبرو هادي؟ غنجبروها بالقانون الصودي. اهلا نورا. قانون صودي سولون لا لوا دو صودي، حسب قانون صودي. احنا عليه نساليوهم الدراري. وصلنا ل 2016 باقي 17 18 19 حسب قانون صودي. ديك الساعه نعدل لكم في واحد الملف في فيسبوك بحال اللي كنعملهم بحال اللي عملت المتساليات مع الداله وديك الشيء. وغنسردو لكم في جروبوز الواتساب اللي عندي كاملين بهم. اللي باقي ما دخلوش في جروبوز الواتساب في الصفحه هذه نيتا كاينين تما جروبوز. في الصفحه ديال الفيسبوك كاين تما الرقم ديالي التليفون، اما سردوا لي في الرقم التليفون. من الاحسن دخلوا نجروبوز او ما عندي تما كان بوستين. هبطوا غير شويه غتجبروهم بوستين تما صافي الدراري. حسب قانون صودي هادي كتساوي هادي زائد هادي ياك 18. هاتي قلنا 18 كتساوي ا زائد 0، و9 كتساوي زد زائد 1. مزيان. المجهول ديالنا هو ا والزد. ا تساوي شحال غتبقى لنا؟ ا هي 18 ياك. والزد كتساوي، جيب هاد واحد من هنا، 9 ناقص 1 اللي هي 8. وما عطاونا في الجدول هنايا خصنا نتعرفوا عليها. شكون اللي عندها في ا 18 وفي الزد 8 هي الاكسجين صافي. اذا النويو فيس ديالنا هي الاكسجين. غنعاود نكتبها هنايا. نكتب المعادله ديالي كامله. اف 18 9 عطاتنا، قلنا هي الاكسجين ياك، حيت الاكسجين هي اللي عندها في ا 18 وفي الزد 8. من بين هادوما اللي هنايا او 18 8 زائد بوزيترون. وكنكتب هنايا النواة المتولدة هي او 18 8. هذا بالنسبة. عليكم السلام أسماء، مرحبا. هذا بالنسبة للسؤال الأول. السؤال الثاني شنو قالوا لنا؟ واحد جوج قالوا لنا recopier sur votre copie le numéro de la question et écrire la lettre correspondante à la seule، يعني كاينه واحده، à la seule proposition vraie parmi هادشي اللي هنا صافي. يعني كاينه واحده هي اللي كاينه صحيحه من هادوما اللي كاينين هنا، الاربعه اللي كاينين. قالوا لنا في الاقتراح ا نوايو دو فلوور اي كونستيتوي 18 د النيوترونات و9 د البروتون. قالوا لنا هادي واش فيها 18 د البروتون و9 18 د النيوترون و9 د البروتون؟ فيها 9 د البروتون ياه، ولكن النيوترونات شكون هما؟ ان هي هادي ناقص هادي اللي هي 9. اذا فيها 9 د النيوترونات و9
دو بروتونات. اذا الاقتراح الاولي خاطئ. فالي الاقتراح الثاني شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا لا ماس دو نويو اف، الماس ديالها انفيريور، صغيره من لا سوم مجموع الماس دو سي نوكليون. حنا غادي نشوفوا هذه غنحتفظوا بها، هذه اصلا هي اللي صحيحه، اش كاينه في الدرس، هذه في الاول الدرس كتقراوها ياك، يلا كتبداو الدرس كتقراوها، هي اللي صحيحه. ولكن شوف باش نزيدو نتاكدوا بانها اللي صحيحه غادي نبينوا بان اخرين خاطئين. شوف معايا حتى هذه واحد الحاجه اللي كتحفظ. سي قالوا لنا لونيتي دو لينيرجي دو ليزون دان نوايو هي الميف بار نوكليون. شوفوا معايا هنايا، ها هي لينيرجي دو ليزون بار نوكليون هي الميف بار نوكليون. هما شنو قالوا لنا هنايا؟ لينيرجي دو ليزون دان نوايو هي الميف بار نوكليون، لونيتي ديالها. ولكن الميف بار نوكليون لونيتي دمن، لونيتي دو لينيرجي دو ليزون بار نوكليون، ماشي لينيرجي دو ليزون دان نوايو. صافي، تاش كاين فرق بين طاقة الربط للنواة وطاقة الربط للنوية. فهمنا؟ شنو هنايا الفرق اللي كاين؟ انرجي دو ليزون دان نوايو، هنايا دان نوايو، وهنايا انرجي دو ليزون بار نوكليون. راه الميف بار نوكليون لينيرجي دو ليزون بار نوكليون، ماشي دان نوايو. صافي، يعني هذه خطأ، سي خطأ. دي قالوا لنا لا كونستانت راديو اكتيف سيكسبريم بار لا ريلاسيون لاندا كتساوي تي ان دومي في ال ان جوج. لا، حنا كنعرفوا بان لاندا كتساوي ال ان جوج على تي ان دومي، يعني الاقتراح الصحيح الوحيد اللي كاين هنايا شكون هو السي، هو بي عفوا. صافي، بي هو الاقتراح الصحيح. السؤال اللي موراه شنو قالوا لنا؟ السؤال اللي موراه قالوا لنا 1-3 déterminez en justifiant votre réponse le noyau le plus stable. parmi هادوما اللي هنا. صافي، كيفاش كنحددوا النوايو بلو ستابل؟ خصنا نشوفوا او ال على اد كل وحده فيهم، او ال على اد هادي، او ال على اد هادي، او ال على اد هادي، واللي القيمه ديالها اكبر هذيك هي النواه الاكثر استقرارا. راه نشوفوا هنايا هما اصلا عطاوهم لنا محسوبين، هي او ال على اد كل وحده فيهم، يعني سهلوا علينا الخدمه. صافي، شوف هنايا شكون هي اللي كبيره؟ بداك شكون اللي قالوا لنا غير 3، قالوا لنا ان او ان او ياك، يعني اف ما داخلاش. شكون هي اللي كبيره هنايا؟ عندنا 7.4 7.7 7. كنلاحظوا بان الاكسجين هو اللي كبير. عندنا اون رومارك، نلاحظ ان شني كنلاحظوا؟ هذا شمن سؤال هذا؟ 1-3 1-3. كنلاحظوا هنايا الدراري بان او ال على ا الاكسجين، او ال على ا الاكسجين كبيره من ومعنا ان و ان او قلنا ياك. الاولى هي الاكسجين، موراها د ان الازوت ياك، واخر واحده فيهم هي ان او، هي ان او 7.3 ان او 18 وهذا 14 والاكسجين 18. صافي، مادام او ال على هاد الاكسجين هي اللي كبيره، فاذا دونك او 18 8 اي لو بلو ستابل. ها هو السؤال فين هو؟ قالوا لنا لو نوايو لو بلو ستابل، كنقولوا اي لو نوايو لو بلو ستابل. صافي الدراري. السؤال اللي موراه، السؤال ثانيا انجيكسيون دو اف دي جي ان باسيون. راه نشوفوا ورقه اخرى. ماكسيم هلو، انا ماشي معكم، انا لا ننسى اليوم ان شاء الله غادي نحاول نكتف المجهودات ديالي ونساليهم اليوم كاملين. هادو هما النواوي اس في تي صالحين طبعا حتى سيونس فيزيك.
صافي الدراري. باش عاود نبدا في سيونس فيزيك ولا ما عرفتش شنو غادي الدرس اللي غنشهامو راه هادي، حتى انا فيما كانشها شي درس كنعملو دابا. ديجا عامل فيديوز قبل، رجعوا كاينين في لاشين يوتيوب وكاينين في فيسبوك. صافي في هاد الصفحه هادي نيتا. وبالنسبه للدراري اللي كيبارطاجيو شكرا جزيلا. صافي كنشكركم بزاف، وسمحوا لي حيت ما كنقدرش نرد على الميساجات في الواتساب. والله العظيم الا الدراري بزاف عيني كيبداو يحرقوني، سمحوا لي وصافي. عدنا شنو السؤال وصلنا دابا السؤال هذا. قالوا لنا بوغ رياليزي ان اكزامان ياك ديماجيري ميديكال اكسيتيرا اكسيتيرا. معنا ما نعملوا بهاد المهوده. قالوا لنا فيريفيي كو ا زيرو كتساوي هاد الرقم اللي هنا. صافي ا زيرو كتساوي هاد الرقم اللي هنايا. راه نشوف عطاونا ا زيرو، يعني غنستعملوا العلاقه دائما، العلاقه اللي ملي بدينا كنخدموا حنا كنخرجوا بها. شكون هي؟ كتساوي ا زيرو اكسبونونسيال اس ناقص لندا تي. كتساوي ا زيرو اكسبونونسيال اس ناقص لندا تي. مزيان. الضرب شنو كيرجع؟ قسمه على ا زيرو كتساوي اس ناقص لندا تي. مزيان. هاد الناقص كتزول، هادو كيتقلبوا، يعني غتبقى لنا هنايا زيرو على كتساوي اس لندا تي. مزيان. كيفاش كنزولوا الاكسبونونسيال؟ اكسبونونسيال كنزولوا كندخلوا الالين هنايا وكندخلوا الالين هنايا. يا لالال يا لالال. مزيان. شنو غادي يبقى لنا دابا؟ الين كتزول الاكسبونونسيال غتبقى لنا لندا تي كتساوي الين ا زيرو على اجيش كنعمل انا. عرفتوني في رونت يما ياك بوهالي الله. مشيت كنخرج التي حتى التمارين اخرين الدراري كاملين كنا كنخرجوا التي. اما المبهدل هنايا الدراري هما قالوا لنا ا زيرو اصاحبي. صافي نساو ديك الورقه خايله. عندنا كتساوي ا زيرو اكسبونونسيوس ناقص لندا تي، يعني ا زيرو شنو غادي تساوي؟ والله الا مبهدل اخ الدراري. شوف هادي ملي كتجي لين شنو كترجع هادشي كامل كيهبط لتحت اس ناقص لندا تي ياك. يعني ا زيرو شنو غتساوي لنا؟ هادشي هذا ملي غيطلع من فوق يرجع بالزائد اكسبونونسيال اس لندا دو تي. وكنعملوا ابليكاسيون نوميريك ديالنا. عرفتوني فين خطيت ياك؟ المهم هذاك من ديك الاخطاء المحموده، الاخطاء الجميله جدا. التطبيق العددي ديالنا ا زيرو كتساوي ابليكاسيون نوميريك ا زيرو كتساوي شحال هي؟ يعطاوها لنا 5 في 10 أس 8. نعشق سواها لا سواكم. في أس لندا فين هي لندا أين أنت؟ لندا دابا عطاونا تي ان دومي، يعني غنزيدو واحد سطر هنايا اكسبونونسيال. شكون هي لندا هي الين ابد حاس الين جوج على تي ان دومي في التي. صافي زيدنا هذيك هنايا اس الين جوج على تي ان دومي عطاوها لنا 110 دقائق مضروبه في التي. شوف مادام عندي هذه بالدقائق خصها التي تكون دقائق، اذا كانت هذه بالساعه خصها التي تكون بالساعه. صافي راه نشوفوا هما شنو عطاونا. قالوا لنا le médecin à l'hôpital à 5 heures du matin pour injecter au patient à 10 heures. d'accord. يعني من 5 من 10 شحال كاين الساعات الدراري؟ 5 الساعات ياك. 5 الساعات من 5 من 10. 5 6 7 8 9 10 لا 5 الساعات. اش هما قالوها لنا هنايا 5 heures jusqu'à 10 heures. صافي
5 ساعات من الساعة الثانية من الدقيقة، من الساعة الدقيقة كنضربو في 60. شوف مادام عندي هادي بالمينوت خصها تكون عندي هادي تا هي بالمينوت بالدقيقة. 5 ساعات ضربناها في 60 A0 كتساوي. راه نشوفو نعملو ابليكاسيون نوميريك ديالنا هنايا، التطبيق العددي، ماكينة الحساب ديالي ها هي. اصلا هما قالوا لنا شحال خصها تخرج، هما قالوا لنا شنو خصها تخرج، يعني غادي نعملو غير ابليكاسيون نوميريك ديالنا وصافي. صافي الدراري شحياش. راه نشوف مساحة الشهادة بعدا 5 في 10 أس 5 في 10 أس 8. ها هي هبط في اكسبونونسيال الضرب ها هو اكسبونونسيال أس ها هي أس أبدا أس هذا شاد الأس الأخرى أس الآلين جوج. راه نبداو أجي 5 في 60 شحال هي 300 ياك. راه نكتبو 300 عاد نعملو الآلين باش ما نخربقوش الماكينة نعاونوها بوبرية. آلين جوج فين هي ديك الآلين؟ ها هي آلين جوج ديفايدد باي 110 شحال جات؟ جات هاد الرقم 3.31 3.31 في 10 أس 9 في 10 أس 9 والوحدة هي بوكخيل. راه نشوفو واش هادشي اللي قالوا لنا هو اللي جالنا. فين هي التصويره ديالي؟ ها هي غاليريا هما شنو 3.3 في 10 أس 9 صافي هي هذيك تقريبا. احنا سالينا 2016 دابا عاود نكوزو 2017 صافي. بيبا الدراري ديالي العز.